السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة يوميات ام لينا. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد ال flan بالخيزو، شي حاجة اللي جديده، تنتمنى تعجبكم. غنحتاجوا لهذا ال flan ان شاء الله لتر الحليب. عندي خيزو بعد ما نقيته وسلقته بهذا القياس هذا، وانتم على حساب شحال القياس اللي غيكفاكم. غنحتاجوا 3 المعالق ديال النشا، 4 المعالق ديال السكر سنيده، جوج علبات ديال ال flan. غنخويو هاد ليطرات الحليب ديالنا هنا، نخليو شوية من هاد الحليب وغنخويوه في الكاس باش نطحنو الخيزو. بعد ما طحنا الخيزو ديالنا غادي نزيدوه على هذا الحليب هنا. غنخوي هذا الخيزو مع الحليب. غنزيدو عليه السكر سنيده، غنزيدو عليه هاد النشا، غنزيدو عليه جوج علبات ديال ال flan. غنخلطو كلشي مزيان بحال هكا كيف تشوفوا. هاد ال flan تيجي زوين، تنتمنى انكم تجربوه. اللي تيبغيوش ولادو ياكلوا خيزو بهاد الطريقة غيمكن لهم ياكلوه. خلطوا مزيان تتحسوا بكل شيء تخلط مع بعضياتهم مزيان. تحسوا بحال هكا كلشي تخلط. ونحطوه فوق بوطه باش يطيب. غنبقى نحركوه مزيان هاد ال flan فوق البوطه، تحركوه مزيان وهو تيغلي يغلي، تخليوه يغلي وتحركوه، ما توقفوش التحراك، لان الا وقفتوا التحراك راه تيشد لكم من التحت، داك النشا تيهبط لتحت. نتوما تتحركوه هو تيغلي. بعد ما يغلي غتقدموه في كويسات ديالكم اولا زليفات اولا moule كبير، ممكن ديروه في moule كبير وتحطوه وتقدموه هذيك الساعات باش ما بغيتو نتوما. تيجي زوين بزاف، نتمنى انكم تجربوه. تبقاو تحركوا مزيان حتى يخسر هذا ال flan، تشوفوا ال flan ديالكم خسر مزيان وبقى فوق البوطه ما بين 10 دقائق حتى ربع ساعة الوقت ديالو باش يغلي. هذا هو ال flan ديالنا، الشكل ديالو النهائي بعد ما زوقناه. انا زوقته بشوية الشكلاط، نتمنى يعجبكم. نتوما زوقوا باش ما بغيتي، ممكن تزوقوا بال dessert، fraise، البنان، اي حاجة تتواجد عندكم. انا زوقته بالشكلاط هو متوفر عندي. كنتمنى انكم تجربوه، تيجي زوين وعاقد ولذيذ. وما تنساوش فيه الخيزو اللي راه صحي كيف تنعرفوا مزيان، تيجي عاقد وزوين. اللي عجبو الفيديو ما ينساش يدعمنا ب like وشارك في القناة باش توصلوا كل جديد ديالنا ان شاء الله. وبالصحه.